شو هو؟ قالوا لنا صرت تعمل ساحر. من زمان بعمل ساحر يا زلمة. وين متعلمها؟ باليابان. عن جد؟ والله. طب فيك تسحرني لإلي؟ شو بدك انت، شو بدك بس؟ انت ما تطلع فيي ضعيف وقصير ومنخار كبير. مني هيك زلمة كبير ومعي مصاري. لك لا، لك لعيونك. عن جد بيطلع بإيدك؟ انا بيطلع بايدي. بس لا تقوم عم تجرب فيي. خلص بس بدي هدوء، هدوء تام وسكوت. بدي هدوء سكوت. ماشي. هذا للساحر. شيل لي هالشابو. حط لي هاي هنا. سحرني ليل ونهار. سحر يا عمي هو سحرني وغلغل فيي، سحرني سحرني حلاها وقلبي هواها وابتلى اراكض وراها واكور معاها يا ما بش. واسحرتك واسحرتك، شو مبسوط ولا مبسوط ولا تعالى هاو. يعني انا شو محلاوي العمل، وين رايح؟ خلص راح.